عسلامة الناس الكل. في الفيديو هذا باش نشوفوا الانستالاسيون تاع هادوب اون ملتي نود. في الانستالاسيون الاخرى هادوب عنده داتا نود واحدة وما بروديوس يخدم فاسون بسودو ديستريبيوي. باش نستعملوا لي فونكسيوناليتي نتاع هادوب باش نبدلوا الفاسون ديكزيكسيون نتاع ما بروديوس دو فاسون ديستريبيوي. دونك يلزمنا نيم نود وزوز داتا نود، نيم نود وزوز داتا نود اللي ديجا عملتهم وتوا نحلهم الكل. وتوا باش نمشيو نزيدو لادريس ايميل كل واحد فيهم، باش نمشيو لهوني بارامتر فيليال وتوا باش نمشيو للفيشي هوست نيم باش نبدلو نون دو نيم نود بالكوماند جي etc هوست نيم. توا باش نمشيو للفيشي هوستس ونزيدو فيه لي زادريس IP de name node et les deux data node كالعادة بالكوماند جي etc hosts. فوالا الادرس نتاع name node data node 1 data node 2. وتوا باش نمشيو للفيشي carsite.xml باش نبدلو الفالور نتاعو كالعادة بالكوماند جي user هادوب etc هادوب carsite.xml. فوالا نرجعوها 80. وتوا باش نمشيو للفيشي hdfs بالكوماند جي user هادوب etc هادوب hdfs site.xml باش نبدلو في الابليكاسيون نرجعوها 2. فوالا وديما ما ننسوش باش نعملو enregistrer. وتوا باش نمشيو للفيشي mapred xml بالكوماند جي user هادوب etc هادوب mapred site xml.template باش نزيدو فيه دي بروبريتي سافون. وديما ما ننسوش باش نعملو لونغيسترومون. وتوا باش نمشيو للفيشي يارن وباش نزيدو فيه دي بروبريتي. فوالا كالعاده ما ننسوش باش نعملو لونغيستري. باش نحلو الفيشي ماستر باش نزيدو فيه اسم النيم نود نتاعنا اللي هي نيم نود بالكوماند جي يوزر هادوب etc هادوب ماستر. كالعادة ما ننسوش باش نعملو لونغيسترومون. فوالا اخر حاجة باش نخلو الفيشي سيلز وباش نزيدو فيه لي دو داتا نود كالعادة بالكوماند جي يوزر هادوب etc هادوب سيلز. لا في سليفز زدنا لي دو نون دي دو داتا نود، داتا نود 1 و داتا نود 2. كالعادة ما ننسوش باش نعملو لونغيسترومون باش نمشيو للداتا نود 1 والداتا نود 2 وباش نريجلو الفيشي هوست والهوست نيم والهوستس. بعد ما كملنا ريجلنا الفيشي هوست نيم وهوستس في لي دو داتا نود توا باش نمشيو نفسخو دوسيي HD data و HDFS ويارن. باش نبدو بال HD data بالكوماند كيف باش نمشيو نفسخوهم في الداتا نود 1 والداتا نود 2. نفسختهم في الداتا نود 2 داتا نود 1 والنيم نود. وتوا باش نعملو الفورماتاج بالكوماند يوزر هادوب hdfs نيم نود ما فورمات. بالفورماتاج باش نعملو الكونفيغوراسيون تاع لي داتا نود. اول حاجه باش نشوفو لي زادريس اي بي نتاعهم بالكوماند نمشي للداتا نود 1 وباش نعمل الكوماند. توا باش نتعدو للكونفيغوراسيون SSH نتاع لي داتا نود اللي تخلي النيم نود يكونيكتي للداتا نود. هيك عليه يلزم نكوبيو الكلي نتاع النيم نود في الليست نتاع الكلي اوتوريزي في الداتا نود. اول حاجه باش نخلو الفيشي كيف بالنسبه للداتا نود 1 و داتا نود 2. باش نكمل الكونفيغوراسيون دونك باش نعمل 1 كيف توا SSH داتا نود 2. نمشيو نكبر الكونفيغوراسيون تاع النيم نود في الداتا نود 1 و داتا نود 2 باش نمشيو للدوسيي etc بالكوماند باش نعمل الكوبي بالكوماند كيف بالنسبه للداتا نود 2. وتوا باش نمشيو نحلو SSH DFS بالكوماند start dfs.sh مدباس هادوب نمشيو للنافيغاتور باش نثبتو
فوالا كيما نشوفو الريزلتا عطاتنا دو داتا نود بالادريس اي بي نتاعها.